السلام عليكم شباب. من القطع القليلة والنوادر اعتبرها لودو كلاسين شاتل ووجرز، ابن ال golden white مباشر 2013، شرط الشد والتفريخ. بسم الله ما شاء الله. ابن ال golden white، ال golden white يجي لو جد لو ابو الجد. بسم الله ما شاء الله، طير واحد على واحد، صحته full وهو طير full. ما شاء الله، ابن ال golden white. ما شاء الله، تقول مو 13، تقول 18. الصحة والجسمانية شايلها الطير الشباب. هاي من القطع اللي ماكو بعد حقيقة. ابن ال golden white ووجرز 2013، الاب بطل بجناحه ال 250. هاي النتائج مالته، وهاي ال 270 لمايا ال golden white. ابن ال golden white الغني عن التعريف، اول على 12000، اول على 9000، اول على 4000، اول على 4000، 8 مرات اول، ما يحتاج اي تعليق. لودو كلاسين ابن ال golden white مباشر 2013. بسم الله ما شاء الله، تحياتي.